مرحبا ماما. أهلا حبيبي. شبي؟ ليش عم تبكي؟ شو في؟ ما في شيء يا روحي، ما في شيء. امي احكي لي، لا تجننيني، مين مزعلك؟ زعلانة انه بدك تتزوج بعد اسبوع وتتركني. ماما انا بعرفك مو هذا السبب، احكي لي شو في؟ والله ولا شيء يا روحي، بس عن جد بدي اشتاق لك بس تروح. انت اليوم كنتي ببيت خطيبتي ما؟ اما حكت شيء؟ زعجوكي بشيء؟ احكي. لا لا لا، ما في شيء من هالحكي بنوب. قايمة حط لك عشاء. ماما انت بتعرفيني انه انا ما في اطيب من قلبي، بس وقت بجن ما بعرف شو بتصرف، لذلك احكي لي شو القصة. وين امك بنتي؟ ليك عم تعمل قهوة هلا بتجي. والله ما بدي اشرب شيء، بس جاي اشوفكم وشوف شو لازمكم مساعدة قبل العرس. Sorry انتي شو في شيء بيضحك؟ حبيبتي لا تزعلي مني، بس انتي مرة كثير مسكينة، لا بتطلعي ولا بتفوتي، شو بيعرفك انا العروس شو بدي؟ ايه صحيح نسيت اقول لك، بنهار عرسي بدي اياكي تلبسي شيء كثير مرتب، لا تبهدليني، بتعرفي انتي رفقاتي كلهم هيك high، يعني بدي اياكي هيك تبيضي لي وجهي قدامهم، ايه تقبشيني. عن اذنك حبيبتي. هيك لكان، لك يا عيب الشوم، بس يا عيب الشوم، لك ما بكون سامر إذا ما خليتها تندم. آخ لك أنا أمي تنهان على إيدك يا سماح، لك يا باطل يا باطل. والله ما كنت بدي أقول لك، ما كان بدي أخرب عليك فرحتك. فرحتي؟ لك فرحة شو يا أمي؟ مع هيك وحدة بلا ضمير وبلا أخلاق وبلا وجدان. ماشي بيجي يوم العرس وبنتفاهم. بسيطة، روقي أمي، كرمالي روقي روقي. يا ميت اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا. يا سماح تعي شوفي مين اجانا، احلى ضيوف، عريسك وامه. اهلا وسهلا، شرفتونا. اهلا وسهلا عمي، اهلا وسهلا. انا مالي جاي اقعد، جاي لكم هالكلمتين وبس. هي الانسانه هي اللي حملتني 9 اشهر ببطنها وتعذبت وربتني لشافتني بهذا الطول. بتجي وحده بتهينا، انا هذا ما بسمع فيه. هي امي، وامي خط احمر، وانا جاي اليوم، هذا اليوم اللي عم تستناه الانسه، جاي اقول لك انا ما عاد بدي اياكي. انا كل يوم فيني اتزوج، بس مو كل يوم فيني جيب ام، وانتي هنتي امي، وهذا الشيء مرفوض. يا خساره بس، وبعتذر منكم. امي انتي من بعد الله، ولسه ما خلقتي اللي بدها تهينك. تفضل.